غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي برزت لي راسي بزاف وبزاف ديال الناس كيسولوا فيه، هو الموضوع ديال البروتوكول. هذيك البروتوكول، شنو هو البروتوكول؟ البروتوكول هو واحد ال demande ديال اللجوء. بالنسبة لينا حنا المغاربه، ملي كنجيو هنا للبرازيل راه ما كنديروش واحد اللجوء اللي بنادم كيتخلع، كيسمع اللجوء كيسحب هذا اللجوء شي حاجه. راه كدير غير لجوء انساني وما عمرو غادي تقبل لك انت كمغربي. صاحبي، راه خاصك دير القضية في بالك، راه غير بحال كدير غير واحد ال demande. هذاك ال demande كتكون المدة ديالو واحد 5 سنين. ملي كتحكم لك المحكمة بانه ما غاديش، ما عندك لا لجوء لا والو، كتعاود دير الطعن وكتعاود دير 5 سنين. ولكن راه déjà وريتك كيفاش انك تقدر تموفي راسك وتقدر من هذاك اللجوء دير اقامه مؤقته، ومن اقامه مؤقتة تقدر دير اقامه دائمه. ولكن السؤال اللي كيبقى يتعاود بزاف هو دوك الناس اللي كيجيو كيقول لك: الا درت بروتوكول واش نقدر نرجع للمغرب؟ ايه، راه تقدر ترجع للمغرب، راه القضية عندك سهله. كتمشي كتعمر في ال SIS CONARE. ملي كتعمر في ال SIS CONARE كتمشي عند ال police fédérale، كتقول لهم بانني غادي نرجع للمغرب. كيعطوك المدة ديال 3 شهور، يعني ما خاصكش تفوت 3 شهور. يعني كتمشي كضرب واحد شهرين ونص ولا شهرين وكتعاود ترجع هنايا. une fois كتكون كتفوت هذيك 3 شهور، صافي كيتانيلا لك داك ال demande ديال اللجوء. غير demande، راه ماشي لجوء، يعني بنادم ما يمشيش بعيد. راه هنا اللي مني كتجيك راك كدير غير لجوء انساني، وهذا اللجوء الانساني راه واخا ما عرفتش شنو تعمر فيه، راه واخا ما عرفتش شنو تقول فيه، راه ما عمرو غادي يتقبل لك. حيت كيجيو شي واحد كيقول لك: اشنو غادي نقول لهم؟ وانت اش عندك ما غادي تقول لهم؟ راه واخا ما عرفتش شنو تقول لهم راه ما عمرو غادي يتقبل لك. يعني الناس حاولوا تفكروا مزيان. هنا جوج الحوايج باش كتاخذ الجنسيه، هي الزواج هي الاولاد. وبالنسبة لك انت جاي راسك ومدير لجوء انساني هنايا، يعني راه صعيبة القضيه. ولكن كاينين طرق انك كتجي كتخدم واحد 4 سنين مع واحد الشركة وامورك مضبوطة وكتكون عندك حسن السيرة زوينه. من بعد ديك ال4 سنين كتمشي كدير محامي، كيعطوك اقامه مؤقتة ديال عامين، ومن ورا ديك العامين عاد باش كتقدم على الاقامة الدائمه، عاد من وراها تقدر تقدم على الجنسيه. يعني بنادم ما يبقاش واخد واحد الفكرة غالطه، واي واحد باغي يجي للبرازيل يبحث مزيان ويقلب مزيان عاد باش ديك الساعة يتفضل. ونتلاقاو في فيديو الجاي.